السلام عليكم ورحمة الله. عايزين نبدأ الليلة نتكلم عن الدياجنوستيك تيست والحاجات الممكن الأسئلة ممكن تجي المواضيع اللي بيخش فيها الدياجنوستيك تيست بوزيتيف ولا نيجاتيف، زي السنسيتيفيتي والسبيسيفيسيتي والنيجاتيف والبوزيتيف بريدكتيف فاليوز. فنبدأ بسم الله. أول حاجة طبعا نتكلم أحسن شيء عن الدياجنوستيك تيست في حد ذاته. يعني شنو diagnostic test؟ طبعا أي diagnostic test هو procedure بتدينا rapid, convenient و less expensive indication of whether a patient has a certain disease. معناها عندنا أنواع كثيرة من التست، لكن التست يكون diagnostic لما يكون سريع و convenient و less expensive. يعني مثلا عندنا عيان عنده ملاريا، بنقوم نعمل له blood film مثلا for malaria. البلاد فيلم ده هو diagnostic test لأنه سريع و convenient و less expensive. طبعا في نوع تاني من التست اللي هو بيكون عكس الحكاية دي، بيكون slow وبيكون less convenient وبيكون في نفس الوقت more expensive. التست ده احنا بنسميه الجولد ستاندرد. الجولد ستاندرد تيست. الجولد ستاندرد تيست هو دايما بيكون very high accuracy rate، عنده very high accuracy rate، لكنه مشكلته انه slow less convenient more expensive. تمام. فالجولدن ستاندرد نحن هنشوف به هو فعلا البيشنت، الشخص اللي نحن بنفحصه عنده ديزيز ولا لا. والدياجنوستيك تيست هو التيست اللي نحن عايزين نطلع السنسيتيفيتي والسبيسيفيسيتي بتاعته مقارنة بالجولد ستاندرد. فالايديال تيست انه يكون عنده high sensitivity, high specificity, high positive predictive value و high negative predictive value. فطبعا يعني في معظم الأحيان ما كل الحاجات دي بتجتمع في تيست واحد، فكل واحدة عندها وظيفتها الخاصة. يعني التيست with high sensitivity عنده وظيفة، التيست with high specificity عنده وظيفة، وهكذا. فهنتكلم عنهم إن شاء الله واحدة واحدة. طبعا your best friend لما يجيك سؤال زي ده هو ال 2 by 2 table. ال 2 by 2 table اللي هو يعني نحن بنحاول نحسب به المعايير المختلفة، يعني بتاعت السنسيتيفيتي والسبيسيفيسيتي وكده. ف زي ما شايفين هو مقسم إلى عمودين وصفين. الصف الأول والصف الثاني هم متخصصين بالديزيز نفسه. يعني التست هنا إن إحنا دايرين نشوف السنسيتيفيتي والسبيسيفيتي بتاعته. التست هيطلع بوزيتيف في ناس وهيطلع نيجاتيف في ناس، وهنيجي نعمل الجولد ستاندرد وهنشوف الديزيز موجود ولا غير موجود. تمام. نعمل مثال مثلا، عندنا breast cancer patients، هنقوم نعمل بايوبسي. البايوبسي طبعا هي الجولد ستاندرد بتاعنا. فالبايوبسي لو كانت بوزيتيف معناها البيشنت عنده كانسر، لو البايوبسي نيجاتيف معناها البيشنت هيلثي ما عنده كانسر. فهنقوم نعمل تيست تاني نحن عايزينه يكون سريع ومور كونفينينت، زي الالترا ساوند مثلا. هنا عايزين نعمل الالترا ساوند. في الالترا ساوند لو كانت بوزيتيف هنقوم نعمل البايوبسي. لو فعلا البيشنت عنده ديزيز والالترا ساوند طلعته بوزيتيف، this is a true positive result. لو الالترا ساوند طلعت بوزيتيف لكن العيان actually البيشنت healthy ما عنده كانسر، فبالتالي this is false positive result. لو التست طلع نيجاتيف والبيشنت عيان دي false negative. ولو فعلا البيشنت كويس ما عنده كانسر والريزلت نيجاتيف this is a true negative result. فنحن بنرتبهم بالطريقة دي. ده الجولد ستاندرد بيطلع لنا diseased people والhealthy people. والالترا ساوند هو التست اللي اندر انفستيجيشن ان احنا عايزين نطلع السنسيتيفيتي سبيسيفيتي بتاعته فبوزيتيف او نيجاتيف. اول توبيك نتكلم عنه هو sensitivity. sensitivity معناها شنو؟ معناها انه التست ده لو نيجاتيف البيشنت غالبا ما حيكون عنده ديزيز. تمام. يبقى ده تيست with high sensitivity. احنا طبعا تيست زي ده بنقوم نتعامل مع العمود الاول من ال 2 by 2 table. فهنقوم نقسم ال true positive على ال true positive
زائدا الفولس نيجاتيف. يعني حنشوف الترو بوزيتيف ونسبته من التوتال بتاع الناس اللي عندهم ديزيز اصلا. اوكي، هنشوف كده كيف ممكن احنا نطبق المعادلة دي. زي ما قلنا المعادلة السنسيتيفيتي بتساوي الترو بوزيتيف مقسوم على الترو بوزيتيف زائدا الفولس نيجاتيف. زي ما شايفين هنا الترو بوزيتيف قاعدة في البسط وقاعدة في المقام. طبعا السنسيتيفيتي لو عايزينها ترتفع يا نرفع البسط يا نخفض المقام ككل. تمام. طبعا زي ما شايفين ترو بوزيتيف قاعدة في البسط وفي المقام، وبالتالي لو رفعنا البسط هنرفع المقام إجباريا يعني، لأنه الترو بوزيتيف قاعدة هنا وقاعدة هترتفع هنا وهترتفع هنا. فالترو بوزيتيف ما عندها تأثير كبير على السنسيتيفيتي لأنها هترتفع في الجهتين. يبقى العامل الأساسي هو الفولس نيجاتيف. الفولس نيجاتيف هو العامل الأساسي بيأثر على السنسيتيفيتي. فلو عندي very low false negative معناها السنسيتيفيتي هتكون very high. لو عندي very high false negative هيكون السنسيتيفيتي is low. فبالتالي يعني بنطلع بنتيجة إنه السنسيتيفيتي لو التست is negative it rules out. الناس كانوا بيحفظوها بالمختصر SNOUT sensitivity negative rules out. ناخد مثال عشان يقرب لنا المفهوم. يعني مثلا عندنا العيانين بتاعنا تروما بيشنت مثلا، لما يجوا المستشفى بنعمل لهم ال ABCs. من ضمن السكرينينج تيست اللي بنعملها هي السيرفيكال اكس راي. كويس. السيرفيكال اكس راي لو طلعت لي نيجاتيف غالبا it rules out cervical trauma. يبقى العيان غالبا لو انا عملت له سيرفيكال اكس راي وطلعت نيجاتيف غالبا الكيس عبارة نيجاتيف سيرفيكال تروما. لكن لو بوزيتيف هحتاج فحوصات إضافية عشان أعرف طبيعة التروما شنو. فبالتالي السيرفيكال اكس راي عندها هاي sensitivity في trauma patient. high sensitivity in trauma patients. فبالتالي باختصار أي تيست عنده high sensitivity بينفع إنه يكون screening تيست، لأنه أنا في السكرينينج عايز أطلع الناس الكويسين. تمام. الالترا ساوند زي ما قلنا والماموجرافي في البريست كانسر هم سكرينينج تيست عندهم هاي سنسيتيفيتي، لانهم لو نيجاتيف معناها فعلا العيانه غالبا ما عندها بريست كانسر. او سيرفيكال اكس راي زي ما قلنا غالبا البيشنت ما عنده سيرفيكال تروما. هنا في مثال study بتاعت subjects checked for gastric cancer by endoscopy. يبقى الديزيز هو الجاستريك كانسر. لازم طبعا لما تحل السؤال تطلع الديزيز شنو بالظبط، الجولد ستاندرد تيست والتيست اندر انفستيجيشن. التيست اللي عايزين نطلع السنسيتيفيتي بتاعته. تمام. الديزيز جاستريك كانسر، الجولد ستاندرد هو الاندوسكوبي. البيبسينوجين 1 concentration في السيروم والبيبسينوجين 1 to بيبسينوجين 2 ratio. ده اللي هو التست ريزلت ان احنا عايزين نشوف السنسيتيفيتي بتاعته. تمام. طيب لما هم شافوا 5113 patients، طلعوا إنه في 13 منهم gastric cancer confirmed by endoscopy. يبقى في 2 by 2 table عندي ال diseased ال confirmed إنهم diseased 13. 13 دول حيتوزعوا بين ال true positive وال false negative. كويس. ال true positive اللي هم قال لك هنا 11 of these patients were positive. So true positive are 11 وال 13 فضل منهم 2، إذا الفولس نيجاتيف 2. يبقى لما نيجي أحسب السنسيتيفيتي هتساوي شنو؟ هتساوي 11 على 11 زائد 2 يساوي 85%. إذا السنسيتيفيتي for البيبسينوجين 1 concentration والريشيو السنسيتيفيتي حقتها 85% for diagnosing gastric cancer. تمام. فده مثالنا. نجي للسبيسيفيسيتي. زي ما قلنا الجدول ده هيمر علينا كتير.
السنسيتيفيتي تكلمنا عن الحتة دي في الجدول. السبيسيفيسيتي هتتكلم عن الجهة الثانية من الجدول، العمود الثاني. الهيلثي بيشنتس هنشوف الترو نيجاتيفز وهنقسمهم على الترو نيجاتيف زائد الفولس بوزيتيف. لما نقسم دي على دي هيطلع شنو؟ هيطلع لي الناتج النهائي هو السبيسيفيسيتي. اوكي، فزي ما قلنا السبيسيفيسيتي هي الترو نيجاتيف على الترو نيجاتيف زائد الفولس بوزيتيف، وبنفس الطريقة الفولس بوزيتيف هو العامل الأساسي. كل ما قل الفولس بوزيتيف كل ما زادت السبيسيفيسيتي. فبالتالي السبيسيفيسيتي if positive rules in، بنقول لك spin معناها أي عيان عملنا له تيست هاي سبيسيفيك لو طلع بوزيتيف معناها غالبا العيان عنده الديزيز. مثال مثلا السيرجري for appendicitis. A surgery for appendicitis is highly specific almost 100%. لو فتحت العيان وشفت الابندكس inflamed you are 100% sure انه انت البيشنت عنده appendicitis. يبقى السيرجري as a test for appendicitis has almost 100% specificity، لأنه أي عيان ما حيكون عندك false positive، يعني ما حتشوف حاجة تانية، حتشوف inflamed appendix. فالفولس بوزيتيف حيكون زيرو، يبقى السبيسيفيسيتي حتكون 100%. زي هنا study دي عندنا اللاتكس اجلوتينيشن، ده هو التست الاندر انفستيجيشن اللي عايزين نشوف السبيسيفيسيتي حقته. والchildren هنا تيستد لقينا انه في كمية منهم ما عندهم هيموفيلس انفلونزا، يبقى الديزيز هو presence of hemophilus influenza. التست اللي عملوه هو الجولد ستاندرد هو الجرام ستين، هنا بس ما جاب ما كتبه، لكن الجرام ستين هو الجولد ستاندرد عملوه في اليورين. ف 1352 ما عندهم هيموفيلس انفلونزا في اليورين. يبقى التوتال بتاع الهيلثي 1352 موزعين على الفولس بوزيتيف والترو نيجاتيف. الترو نيجاتيف 1343 تيستد نيجاتيف، فديل الترو نيجاتيف 1343 والباقيين 9. فبالتالي لما نيجي نحسب السبيسيفيسيتي هنلاقيها almost 99%. لما نقسم ال 1343 على التوتال 1352 هتطلع 99%. إن شاء الله نكمل في الجزء الثاني. شكرا لكم.